وهذا اللي كان يعذب كاع الناس هذوك اللي كانوا معايا كان يعذبهم. وانا كان واش قال لي واحد الخطرة، قال لي انتم اصحاب بشار غير مغاربة. قلت له ودي الا كان حنا مغاربة، حنا هذه بلادنا وبلاد جدودنا وجدود جدودنا، الا كان مغاربة وراك مستعرب باسم المغاربة، انتم واش راكم ديروا عندنا؟ انتم اللي رحلوا وخلونا. والتعذيب كيفاه كان يعني؟ التعذيب كان شديد، التعذيب ما خلوا لنا والو، التعذيب يديروا لك جفافه، يديروا لك تريسينتي، تعذاب شديد. وشحال من يوم ما تاكل ما تشرب، وغطسونا في الماء في الشتاء، وقالوا لنا كاع حوايجنا وغطسونا في الماء، هذه في الشتاء mois décembre. وانت من السجناء تاع الصحراء تاع رقان؟ نعم. انت من السجناء الصحراء؟ انا من السجناء تاع بشار. السجناء تاع رقان. نتاع، وعاود قلت لك في 92 كنا في رقان ثاني، داونا الرقان. وهذاك رقان كانوا يعطونا واحد الماء، وهذاك المساجين كاع فيه واحد الحب. ومن بعدها قعدت واحد 4 شهور ونص، وكي طلقوني عاود مشيت نفوت، لقيت قبضني هذا مرض السرطان، ولدرك راني نعاني فيه. انا عامين وانا ندير la chimio. ولدرك راني نعاني في هذاك مرض السرطان. وكانوا معاك ناس يعني؟ وكانوا معايا شي 4 ولا اللي قتلوا السرطان هذا غير في الولاية تاع طنطا بالشار. توفاو. وتوفاو بمرض السرطان. بمرض السرطان. والطباء اللي كنا نفوتوا عليه يقول لك زعما هذا لطمكم الرقان. خاطر كنا نشربوا الماء والماء ملوث بالمواد الكيميائية والغبره.